القيوم أتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تناكحوا وتناسلوا وتكثروا، فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة حتى بالسقط. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج.
ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سمير ابن محمد اقبال صاحب اسم زوجتك ونكحتك ابنتي فاروق في ولايتي علام أمر الله به سبحانه وتعالى من ساقي بمعروف أو تسليمه بلسانه بالمهر مبلغه عشر غرام من الذهب ورضيته. وقبلت منك لي نكاءها وتزويجها بولايتك على الصداق المصدوق من إنساك بمعروف أو تصريح بإحسان. موجي دختر فاروق موجي ولايتين ميتمكا نكاح كرون ديلو انتم جامرا سرين ميري كرون ديلو الله ني الله جي رسول حضر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فرمه لي حكم مطابق اني تكاها مقرر كرون مهار لا جرام بنجا تجير زمان तुमची दुख्तर फर्रोक तुमची विलायतें मी निकाह करून घेतलो आणि आपली अमरा तरी मेली कबूल करून घेतलो. अल्लाह आणि अल्लाचे रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परमौले लुक्मा मुताबिक आणि तिका मुकर्रर केलो मेहर 10 ग्राम बंगार मोजे इर्जाउन मैं कबूल कह लो بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا ولك الشكر شكرا. لك الحمد حتى رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم تقبل هذا النكاح قبولا حسنا وأنبت به نباتا حسنا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين النبي صلى الله عليه وسلم وسائر زوجاته. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. हर एक शाम खालना है लेसे